مساء الخير. اليوم كان فطورنا تشريب دجاج أصفر وتمن برياني، سويتهم على طريقتي وكلش سهلة وسريعة. حمست البصل والدجاج وضفت لهم كاري وكركم وحمستهم حمسة زينة إلى أن تغير لون الدجاج، وضفت له عود القرنفل والدارسين والفلفل الأسود حبوب، وضفت له هيل وخليت له مي إلى أن فار وتهدر، ونومي بصرة طبعا أيضا ضفت له فارة وفورة زينة وخليتهم يتهدرون إلى أن استوى كل الزين. بلشت بالتمن، خليت زيت بالجدر وخليت التمن وخليت فوقه بهارات دارسين وبهارات برياني، وضفت إلى البهارات عززت النكهة بعود الدارسين والقرنفل والهيل، وكل هذا خليت له مي ونشف وغطيته يتهدر، وبعدها قلبته واستوى التمن وكمل وجهز عندنا. هسه نبلش بالحشوة. الحشوة عبارة عن شعرية وبصل حمستهم حمسة زينة، وخليت لهم دارسين ونومي بصرة مطحونة، وخليت حمست كشمش وياهم، وخليت لهم مي يستوى، وضفت البوتيتة المستوية والجزر هم مستوي، وقلبتهم تقليبة زينة وصبيته، وعلينا وعليكم بألف عافية.